اه، اتكلم يا حاج. اتكلم ايه؟ لا اله الا الله. الكهرباء كان اضرب فينا وكان يوم كان يوم اكرم. بص، احنا بنوثق اللحظه دي عشان لما ان شاء الله نخليها كلها يافطه واحده. افتكر التعب ده كله. ان شاء الله هخليها لكم حاجه كده روعه باذن الله. ان شاء الله. بس بص بقى، عشان خاطر اعرف اركب الحاجات دي بقالي 3 ايام ماشي معاها واحده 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 واحده، بشغل شاشه شاشه وارجع اركب واعدل واظبط. بس ان شاء الله هنعمل حاجه كويسه. ان شاء الله. بص كده، هنركب اللوحات زي الطاقه الشمسيه. مفيش حاجه بالساهل يا جدعان. وثق اللحظه دي عليها. معاك. ما شاء الله. ايه يا تمام. جدعان ده شغالين في الطاقه الشمسيه. ارجع كده.